أكد فريق المغرب الفاسي لكرة القدم اليوم الخميس أن غياب الثلاثي المحترف في صفوف فريق في الفترة الأخيرة عن تدريب النادي كوفيبو داجي غيزن وجوزيف يانيكي كان بترخيص من المدرب الذي منحهم أسبوع راحة، نافيا بذلك كل الإشاعات التي تتحدث عن هروبهم بعيد توصلهم بمستحقاتهم المالية. التأكيد جاء على لسان خالد بن وحود الناطق الرسمي باسم الفريق الفاسي صباح اليوم الخميس، إذ نفى كل الشائعات التي تتحدث عن رفضهم لدعوى لدى الفيفا من أجل فسخ عقدهم بعيد توصلهم بمستحقاتهم المالية، مؤكدا أن هذا الثلاثي سيعود للمغرب نهاية الأسبوع الحالي.